Hi girls. Hi بنوتاتي. لميا صحيبتي، خصني نمشي ندير détartrage. فينك؟ جيتي من تركيا ولا باقا؟ Hi angels، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتو بخير؟ واش كتعاودوا؟ فينك في الصويره؟ ما كاينش في الصويره. انا شكون قال لكم انا في الصويره؟ شكون نكذب عليكم؟ ملي جبتو هاد الاخبار؟ اختي خديجه، بعدي من السيد، بعدي من السيد، راه عنده المدام ديالو. اكرام، اجل الداخله، الله يكبر بك، الله يرحب بك، ترحب بك الجنة حبيبه. عندي من نجي، ما عرفتش شي واحد في الداخلة، عمري مشيت لها. البنات عفوكم، ما ديوش على وجهي، راني مريضه، انا مريضه. واش بصح باقي ما احلم وايناس؟ السيد راه باقي مع السيده. صراحة ما عرفتش انايا، هو غير عشيري، ما كندخلش معاه في هاد الامور. تبارك الله بشرتك صافي، شنو كديري؟ والله ما كندير شي حاجه. مبقيتش كتبيعي الحوايج؟ لا، غير ماشي ما بقيتش، غير درت pause. كيفاش كتشوفي راسك من غير 5 سنين؟ ما كنشوفش راسي والله، والله ما كنشوف راسي من غير 5 سنين. كنشوف راسي من هنا العام، من هنا 5 سنين بزاف، باقي الحال، باقي الحال. شوفي شنو يكون من هنا 5 سنين، شنو يطرا. واش ما مازال عنده المحل؟ لا. يا السلام اختي، مكانش تعطيني عويناتك. بنات، بغيت واحد ال post ما عرفتش. طلعي نجوى، فين هي نجوى؟ اشوف كايناش. حبيت lashes، thank you. كتفكري في الزواج؟ الزواج اللي كيفكر فيه، انا كاع ما كنفكر فيه، ولكن هو كيفكر فيا بزاف. وهي تبلوكي، شكون اللي بلوكاتك؟ كيفاش pause؟ جيبي لنا حوايجنا. وبلاتي البنات، راه غادي ندير واحد الحاجة واعرة ان شاء الله. شكون اللي بلوكاتك يا صوفيا؟ والله حتى الزين المغربي، والله حتى كيموتوا على الامارات. اش كتقولي؟ اش كتخوري؟ اش تتخوري؟ سيمو، واش حل ال live في جوج ديال التليفونات؟ نفس ال commentaire كتكومونتي من سبعة ديال les comptes. اخويا، ناري بنادم مسالي، وحق الله ناري بنادم شحال مسالي. واو، بلوكاتها نجوى. شكون هي اللي بلوكاتها نجوى؟ واش ساكنة في حسني؟ لحقاش شفت اختكم ماماك في حسني. اختي، انا بنت حي حسني، انا قريت في بنو الهشام، في بنو الهشام، في بنو الهشام وفي بنو الهيثم. ويلي تغلطوا لي سميت ال collège و lycée ديالي. زعما عندك مشاريع؟ انت شنو عندك؟ انت شنو عندك اخويا؟ عندك وليد؟ عندك بنيته حاطه في profil؟ واخده من Pinterest. سير دير شي حاجة في حياتك. حنا راه حلينا المشاريع وسديناهم وكنحلو وكنسدو في المشاريع. انت شنو تدير؟ تتحل في les lives ديال الدريات وتكتب لهم، ت commenter لهم. ويلي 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 وي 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 وي. انا اعتزلت الغرام، ماشي اعتزلت يوتيوب، اعتزلت الغرام، شي حاجة اخرى ما اعتزلتهاش. داكشي ما كنقولوش هنايا. كتقولوا انت فين عندك شي راي كتقول شي حاجه، راه عندك البلاصة الوحيدة اللي كتعطي فيها الراي ديالك هما les réseaux، هي البلاصة الوحيدة اللي انت انسان ما عندكش راي في الحياة كتجي تكتبو هنايا. ما عندكش الراي اصلا، ما عندكش شي بلاصة كتعبر فيها على الراي ديالك. انت انسان ما كاينش حتى في les réseaux، مسكين انت fake، حتى في les réseaux ما كاينش. حشومه والله بزاف. سمح لي صراحة كنحس براسي ضريتك، حيت انا في بلاصتك غنتضر. ميمو حبي، ميمو كنت نعيط لك شي يومين هادي وحق الله. You're so cute. You're so cute. You're so cute girls. I love you so much. كندير والله الا كندير live باش نهضر معكم ونضحك معكم. كيدخلوا هاد اشباه الرجال كيخسروا ليا ال mood ديالي وكنخرج. هادشي اللي كيطرا كل مرة كندير live. ويلي سديتي كلاميك. ما تبقايش تجاوبيهم، كيعجبني نجاوبهم. ما يقدرش كيعجبني نستفزهم، حيت شنو ديال الاستفزاز ما تيحشموش ومساكن هما. صافي صافي. We love you إكرام، I love you، I love you girls والله. وقلت نجوع على ازياء. امتى تزوج؟ حتى نزوجكم كاملين البنات، عاد نتزوج. انا حافة تنزوج كاع my angels. اختي مبغاش نتزوج انا والله. علاش كتبقاو تجبدوا هذا الموضوع؟ شنو هو الزواج بالنسبة لكم؟ واش هي الحاسة فيها تكمل حياتك الا تزوجتي؟ ما انا كنحس بالزواج شي حاجة خايبة في الحياة والله. باقي عندي هذا التفكير. سلام عمو، انا في الصالون ديال صاحبتي اكرام. ما نقدرش ندير عارضه ازياء حيت انا ما ضعيفاش حتى لديك الدرجة وما طويلاش حتى لديك الدرجة، يعني انا قصيرة وماشي غليظة، قصيرة ومهم قصيرة، انا قصيرة ما يمكنش نكون عارضه ازياء. فهمتوني؟ Impossible، لا يمكن. انتي باغا ديريها عارضه ازياء؟ ماشي ضروري، انا لست مهتمة. نمشي لتغازوت واقيلا عاوتاني. واش glaçage زوين زوين. هنا اختي مديره حتى نقطة المكياج كيبان فمي غاز. انا راه عام باش درتو، عام وزيادة، فايته عام. سونارا غنمشي سونارا واقيلا. عرفتوا اخر festival مشيت ليه البنات؟ البنات اللي كيمشيو les festivals، مشيت اخر festival هو ديال زونا، ماشي زونا لهذا، زونا اللي قبل من هذا، ديال اللي جا فيه غوردو. من تما داك هو اخر festival درت. فين كتكريو في تغازوت اختي؟ كنبقاو نقلبو نقلبو حتى كنلقاو. بقيت تدخلي تبقشي، كاينين دوك les hosts، كاينين اكرام اي سمي تلقايني. لا لا حبي، ما كندخلش نشوف les messages ديال تيك توك، قليل فاش كندخل نشوف. Real tattoo. اكرام كي درتي شغلاديتي، شنو ال programme اللي تبعتي؟ الفقصه. دابا الفقصه جابت لي هاد المرة جاتني بالنعاس بزاف، والماكله في الليل وانا نغلاط. دابا نتفش انا راه صعيب نغلاط. دابا ما عرفت شنو طرا ليا، شي تخربيقه ما عرفتش.